ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ وَمِنْ آيَاتِهِ الليل والنهار وابتغاءكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البر خوفا وطمعا وينزل وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض فيحيي به الأرض بعد موتها في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العلي العظيم